اليوم عيد ميلادي وصحابي هزوني لمطعم دار خديجة وهداولي الهدية هذه. شكون كيفنا في العيد ميلاد ما يؤمنش بالقد والاجواء هذيك ويحب التمخميخ؟ متنساش تمركي صاحبك في التعليق قال تحب يضيفك على الطبق كيف هيك. قوني ماكلة من ابن ماكلات والصومو زادة تنقوله لكم في اخر الفيديو. والطبق هذا ما شاء الله يوكل 4 من الناس وفيه كل شيء، الحوت، اللحم، الدجاج، fruits de mer. والجماعة اللي باش تقول جيت حط لك الكمية هذه على خاطرك انت صورت، نقول لهم رانا خلصنا ال plat بتاعنا والشهر هذا نعمل فيه من قلبي من غير الفلوس لحد شيء، على خاطر الماكلة بالحق عجبتني وبنينه برشا. وانتي وصحابك كي تمشي وريهم الفيديو هذايا قول لهم حاسبني بيه. واللي يسالوا على سم الطبق هذايا ب 120 دينار. اما قبل ما تمشيو بالسواعه تكلموهم على نمروهم اللي في صفحتهم وتعديو commande بالمسبق، وراهو نهار لحد نهار راحتهم ما يخدموش فيه. شوفوا معايا بالحق التصويره تنطق وحدها، ماكله بنينه بصفة ما تصوروش. تحية للشيف صبري على الماكلة البنينه هذه. شوفوا ليك ال côtelettes بالحق اكثر حاجة عجبتني في الطبق هذايا.